السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي خياتي مشتركات قناة نصائح ومجرباتي الخاصة، فانزاتي العزيزات. لا هي والله ماشي فانزاتي، كنزاتي ولويزاتي، ربي يحفظكم ويخليكم ليا. ان شاء الله بقاو معايا وباذن الله باذن الله ما راحش تندموا. ما طولش عليكم، اليوم جيتكم بوصفة سحرية وماشي سحرية. اليوم جيتكم بوصفة معجزة، يعني الله هو الشافي سبحانه، لكن هذه الوصفة معجزة لأمراض الرب وحساسية الصدر. كما على بالكم دخلنا فصل الخريف وداخلين على فصل الشتاء لا عيشنا ربي، وهذه الفصول واعرين تكثر فيها الامراض، الفيروسات، السعال، الصدر، الزكام، راكم تعرفوا كيفاش الكبار والصغار. واللي ينضروا كتر هما اصحاب الرب والحساسيه، حساسيه الصدر. مالا باذن الله نبداو بهذه الوصفه على بركه الله. هي وصفه قديمه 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 قديمه، معروفه في كامل المغرب العربي، كسوسوا المروك، موريتانيا، معروفه في اغلب بلدان المغرب العربي، وكانوا يديروها اهلنا وخاوتنا وجيراننا في الصحراء. وما عرفتش والله ما عرفتش كيفاش هذه الوصفه يعني ما تناقلتناش بالسرعه، لكن كما نقول لك وقت ما جا الخير ينفع. المهم هذه الوصفه اللي معروفه وصفه شحمه تاع الجمل، معروفه شحمه تاع الجمل بالفوائد تاعها اللي لا تعد ولا تحصى، اللي هي باش ناكد شحمه تاع ذروه تاع الجمل ولا شحمه سنام الجمل، اللي هي الشحمه اللي خزن فيها الماء. هذه الشحمه فيها فوائد لا تعد ولا تحصى، يعني تداوي اغلب الامراض، عندها فوائد جماليه، فوائد تاع الامراض تاع الالام، الام الركبه والام المفاصل. ان شاء الله الى عيشنا ربي نخصصوا لها حلقه خاصه. اليوم ان شاء الله الحلقه تاعنا خاصه بعلاج تاع الامراض الصدر، يعني حساسيه الصدر والرب ولا كتب ربي. المهم ندخلوا بلا ما نطولوا في المقادير تاع هذه الوصفه. المكون الرئيسي تاعها اللي هو شحمه تاع الجمل. شحمه تاع الجمل انا عندي هنا راهي دايبه، انا عندي هنا نوريها لكم، راهي دايبه و كيفاش نصورها بشكل افضل. راهي مذوبه ومحتفظه بها في الثلاجه. الشحمه نتوما كي تجيبوها تقسموها المربعات صغيره، كيما نعملوا البطاطا ولا نعملوا اي حاجه، نقطعوها مربعات صغيره وتحطوها في اناء فوق النار على نار قليله. ناكد على نار قليله، ما لازمش تغلي، ما لازمش تنحرق. نهار تشوفوها فريمون دابت مليح، حكموا صفوا هذوك القطع اللي يبقاو فيها هذوك تاع الشحم، صفوهم، واللي قعد حطوه في اناء، حطوه في بلاره، حطوها في الثلاجه. يمكن تستعملوها وتقعد لكم في الثلاجه حتى مده تاع 6 شهور، ما كاش مشكل. وبين قوسين، يعني نفتح قوسين هنايا، الناس اللي عندهم الكوليسترول والناس اللي يعني يخافوا يطيبوا بالزيت ولا يهتموا بصحتهم، ولا ناكد لكم باللي يعني الابحاث العلميه توصلت انه شحمه تاع الجمل هي شحمه لا تحتوي على الكوليسترول. يعني الناس اللي مريضه ولا ربي يشافيها ويعافيها يقدروا يستعملوا شحمه تاع الجمل في الطياب عوض عن الزيت ولا السمن ولا الزبده. مهم نبداو نحكموا هذاك المقدار تاع شحمه الجمل، نحكموا مقدار تاع شحمه الجمل كما نقولوا تاع ان بو هكذا، ولا نحكموا هكذا مقدار تاع شحمه الجمل يكون تاع واحد 5-6 ملاعق كبار على حساب، يعني ما تضرش 5-6 ملاعق كبار ولا اكثر. نضيفوا لها مقدار تاع فنجال تاع زيت الزيتون، مقدار تاع فنجال تاع زيت الزيتون. زيت الزيتون هنا من الافضل تكون زيت زيتون تاع الدواء، اللي نسموها حنا نعيطوا لها زيت 10 سنين. تروحوا المعصره ولا تروحوا معروفه زيت زيتون تاع الدواء. واللي ما قدرش تحصل على زيت زيتون هذه تستعمل اي زيت زيتون، مي ناكد تكون من نوعيه جيده من الافضل، لان راح تستعملها في العلاج. تحوس على زيت زيتون وتتحرى تكون من نوعيه جيده. عندي مقدار تاع واحد فنجال ايضا من العسل الحر. هذا عسل يعني ما نعرفش يعني لا كاليتي تاعو، لكن من الافضل حتى العسل تبحثوا على عسل يكون من نوعيه جيده من الاحسن.
عندي اذا مقدار تاع 5-6 ملاعق تاع شحمه تاع الجمل، فنجال تاع زيت تاع زيت زيتون، فنجال تاع عسل حر. عندي هنا سانوج، ندير ملعقتين كبار تاع سانوج مرحي، هاوليك سانوج. ندير ملعقتين تاع حب رشاد، هاوليك حب رشاد. الحب رشاد ما نديروش مرحي، سانوج ملعقتين كبار سانوج يكون مرحي، حب رشاد ما يكونش مرحي. نديرو نرحو واحد 3 ولا 4 حبيبات تاع قرنفل، هاوليك قرنفل مرحي. نمزجو كل المكونات، نحطو كل الشحمه تاع الجمل، فنجال تاع زيت زيتون، فنجال تاع عسل الحر، 2 مغارف تاع سانوج مرحي، و2 مغارف تاع حب رشاد ماشي مرحي، وواحد 3-4 حبات تاع قرنفل مرحي. نخلطو كلش ونحطوه في الثلاجه، نستعملوه للصغار ولا للكبار، مغرفه صغيره على الريق. ومن الاحسن لما ناخذ المغرفه على الريق ما ناخذوش موراها، ما نشربوا موراها حتى حاجه، على الاقل نصف ساعه الى ساعه من الاحسن. من الاحسن ناخذ مغرفه صغيره على الريق، ومغرفه صغيره قبل النوم، مغرفه صغيره على الريق ومغرفه صغيره قبل النوم لاحسن نتائج. ان شاء الله الناس اللي يعانيوا من الحساسيه الصدر باذن الله من ثاني يوم تبداو تشوفوا نتيجه باذن الله من ثاني يوم. والناس اللي عندهم امراض الربو، يعني هذا المرض المزمن، ربي يعافينا ويعافي كل مؤمن، ابتداء من الاسبوع الثاني باذن الله تبداو تشوفوا نتائج. بالنسبه للاطفال والرضع، ما نكذبش عليكم، انا كنت استعملتها لوليدي صغير ابارتيغ دو من كان عنده عام ونص ولا، كنت بديت نستعمل له، نعطيه شغل على شط المغرف، حاجه صغيره برك، كنت نعطيه على شط المغرف. مي من الافضل يعني ما تبداوش تعطوا لولادكم حتى من عام ونص العامين فما فوق. اما اللي عندهم دي بيبي نقل من عام ان شاء الله تبعوني باذن الله في الحلقات الجايه، راح نعمل وصفات كيفاش نديروا ولا كيفاش نعالجوا لي بيبي تاعنا كي يضربهم الريح، بوصفات تقليديه خاصه مجربه وناجحه باذن الله. والمزيد من الوصفات المجربه والناجحه، ما عليكم غير تتابعوني وتدعموا قناتي بلايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. والى الفيديو القادم ان شاء الله، اتهلاو في روحتكم، سلام.